عسلامة ومرحبا بكم. وصفة اليوم صيافي، نودكم ان شاء الله كان بالوصفات الصيافي السريعة اللي ما تتطلبش برشا وقفة في الكوجينة. هذاك سطر دجاج قصيته مكعبات كما تشوفوا وفوحته، عملت شوية زيت وشوية لبن هكا يرطبوا باش نعملوا به شيش طاووق، وعصرة قارص، وفوحت ملح وفلفل اكحل وكركب وشوية فلفل احمر وشوية كليل وزعتر. تنجموا تفوحوا باللي تحبوا عليه انتم. باهي هذيك ذوبت مغرفتين زبدة وشحرت فيهم شوية زبيب باش نعمل بيه روز بالزبيب، طريقة بسيطة كيما متاع المطاعم، يجي بنين يهبل. فوحت الزيت متاعنا بالرند، ورقتين رند وكعبات قرنفل، ومن بعد صبيت كاس روز، شوية ملح شوية فلفل اكحل، وعليه زوز كيسان ماء، وخليته يغلي على نار متوسطة. وهذا من الشيش طاووق رصفتهم في العواد كما تشوفوا، ومن بعد قليتهم. حصيلو الكل في الكل ممكن طلبت عليا نص ساعة الأكلة هذيا. نزين الروز متاعنا، نجمو زادا نعملو شوية لوز نقليوه ونزينو بيه. وهذا من الشيش طاووق متاعنا، وإن شاء الله تعجبكم أكلة اليوم، وإن شاء الله تجربوها.